صار يعني راح يسمع entendement، يسمع ويفهم. وتي العفة هو أنه يقشع، c'est le percevoir، percer et voir. والطاعة هي ال obédience، ال obéissance، يعني la volonté، la liberté de la volonté. هاو ثلاثة بضويهم تحت بعيشهم فوق، بعيشهم فوق لما بيعمر الرحلة بيعيشهم فوق. في ثلاثة مدويين تحت بينسمح له يعيشهم فوق بالرحلة. مش كل الوقت بعيش ثلاث اشياء، في اوقات بعيشوا على الفهم، في اوقات بعيشوا على ال percevoir، ال imagination او المخيلة، يعني بيقشع. وفي اوقات واحد بصير عنده بيرجع مع مشروع بال volonté، بيرجع مع مشروع. هاو ثلاثة اللي فوق، اوقات بيروحوا ثلاثة، اوقات بيروحوا اثنين، اوقات بيروحوا واحد، اوقات بيروحوا ولا واحد. هاي هي كل القصة بهاللوحة. خطرة كثير. هذا تصوف، هذا تصوف بفتكر موجود بكل الأديان، مش بس بالديانات، بكل الأديان. واحد يصمت يسمع هذا الفقر ويعفي العفة، بيقطش بيقطش بيشحل الشجرة تيطلع على العيلة ويقشع أحلى. والطاعة هي أنه لما واحد بيتخلى عن إرادته، التخلي عن إرادته تتحل في إرادة أكبر منه، هيك بيكبر. هذه هي القصة. هاو ثلاثة تحت وثلاثة فوق، هاو حني هون ثلاثة، ثلاثة، three torches here. وطاير مع البالون. هاي البالون هون مركبته، لما بطير بيطلع بالبالون المركبة.